حياكم الله مشاهدينا الكرام، مشاهدي قناة الديار، وحلقة جديدة من برنامج خلاصة الطبيعة مع الخبير الدولي الأستاذ صلاح الحكامي الحسني. حياك الله خبيرنا، ومبروك اليوم هذه المناسبة الجميلة 3 من شعبان، ولادة الإمام الحسين عليه السلام. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واهل العقد من لساني يفقه قولي. أهنئ العالم الإسلامي جمعاء وصاحب العصر والزمان والمراجع العظام والأمة الإسلامية، وأهنئ جميع المؤمنين مشاهدي قناة الديار بهذه الولادة العطرة، ولادة أبا عبد الله الإمام الحسين. الله يجعلنا وإياكم إن شاء الله من أنصاره وأتباعه في الدنيا والآخرة. إن شاء الله. أهلا وسهلا بكم. أهلا وسهلا بك. طبعا أكيد خبرنا، الناس متشوقة لسماع النصائح الطبية اللي ممكن أنه ترفدنا بها وتعلمنا بآخر البحوث العلمية الطبية الخاصة بعالم النباتات وكيفية علاج هذه النباتات مختلف الأمراض، خصوصا أن كنا نشهد بالحلقات السابقة حالات شفاء لأكثر من مرض ولأكثر من معضلة ممكن كان يعاني منها المراجع. نعم. أهلا وسهلا بكم مرة أخرى. أنا محدثكم الخبير الدولي صلاح الحكام الحسني، اختصاص مستخلصات الأعشاب وكيمياء النباتات لمختلف الأمراض، ومستشار في صناعة والتجميل. عفوا، أريد أن أنوه عن الحشوات الفضية في الأسنان. بعد دراسات علمية أكاديمية اتضح أن الحشوات الفضية في الأسنان تتفاعل مع اللعاب للغدد وتنتج مادة الزئبق السام، وهذا الزئبق السام هو أسباب أولا تقصير الكلى، وبعدها العجز، وبعدها الفشل التام، لأنه يؤثر على عنصر السليمون اللي هو مسؤول عن الكرياتينين في الكليتين. نعم. فعليه أنه كل إنسان يتابع هذه الحشوة الفضية، إذا كانت في أسنانه فليقلعها، وإذا كانت يريد أن يوضع حشوة في أسنانه فلا يستعمل هذه الحشوة، يستعمل الحشوات الضوئية اللي هي خالية من عنصر السليمون اللي يأثر على عنصر السليمون. الحشوات الفضية اللي هي أسباب الزئبق السام. نعم. فعلى كل مشاهد الكرام أن يعرفوا ويفهموا هذا الموضوع، لأن الموضوع جاد للنصيحة من الزئبق السام الذي يأثر على عنصر معدن السليمون اللي هو يختص بالكرياتينين. نعم. خلينا نوري مشاهدينا الكرام ممكن الاتصال والمشاركة عبر أرقام هواتفنا اللي تظهر أسفل الشاشة، حتى أكيد إن شاء الله تستفادون من كلام الخبير الدولي الأستاذ صلاح الحكام الحسني. اليوم نتحدث عن ارتفاع ضغط الدم وكيفية علاجه بطب الأعشاب. خبيرنا، النصيحة اللي ذكرتها هي نصيحة مهمة جدا خاصة بالحشوات الفضية اللي تأثر على الجسم، وخصوصا نعم على معدن السليمون اللي هو مختص بكرياتين كليتين. هذه المعلومة مفقودة عند الناس، ما يعرفوها؟ أكيد مفقودة، معلومة علمية دقيقة جدا. نعم. وهذه تنتج عن طريق الحشوات الفضية التي تولف الزئبق السام الذي يكون فوق الكلى، ومن ثم يمتص إلى الكليتين، يؤثر أولا بالتقصير، وبعدين في العجز، وبعدين في الفشل. البديل شنو خبرنا؟ الحشوات الضوئية الأخرى. الحشوات الضوئية الأخرى عدا الحشوة الفضية. هذه احنا معلومة ننطيها للسادة المشاهدين أكيد. اليوم نتحدث احنا عن ضغط الدم. ما شاء الله أغلب أبناء الشعب العراقي شباب أو كبار بالعمر مصابين بمرض ضغط الدم. نعم. ولكن خلينا نتحدث قبل ما نعالجه بالأعشاب، نتحدث عن أسباب ارتفاع الضغط أو انخفاضه. قبلها نبدأ بأول اتصال. ألو، السلام عليكم. ألو، السلام عليكم. ألو، ألو، السلام عليكم أحمد. إذا تسمعني تفضل. نعم. أهلا وسهلا بك أحمد، تفضل وياك الخبير. تفضل. قطع الاتصال نهائيا. قطع الاتصال. نعم. تفضل أسمعك. تفضل خبيرنا، استقبل الاتصال. أعتقد تسمعني أحمد؟ ما يسمعني أحمد. عاود الاتصال بنا مرة أخرى عن طريق رقم الهاتف اللي موجود أسفل الشاشة.
نعم. نرجع لك خبيرنا بين ما يتأمن أول اتصال. احنا نتحدث عن ارتفاع ضغط الدم وكيفية علاجه بالأعشاب. ضغط الدم يعتمد على الغذاء اليومي مم. والعناية بالغذاء اليومي، لأن الجسم له مسؤولية عالية بالغذاء اليومي. أنت تكون على بينة من الدهون الثلاثية، كوليسترول الضار اللي هو LDL، وأن تسوي ليبيد يعني تحل الدهون الضارة والنافعة وتستفاد من النافع وتتخلص من الضار، حتى تكون أنت على بينة من أمرك في صحتك. لأنه ضغط الدم الآن 3/4 المقابر هي سببها ضغط الدم. ارتفاع. ارتفاع ضغط، جلطة مفاجئة. يعني السمنة أيضا تأثر على الموضوع؟ أكيد السمنة هي شحوم تراكمية. شحوم تراكمية. بعدها يكون الإنسان ضار وضرر شديد عنده، وبنفس الوقت تنقله، حركته، عمله بشدة وصعوبة، بالذات أصحاب الضغط وأصحاب السمنة إذا كان يرافق ضغط سمنة. فأكون أنت كل 3 أشهر أو كل 6 أشهر تروح تسوي هذا التحليل اللي هو LDL، هذا اللي هو ضار، اللي خطر جدا هذا. يعني كلش خطر هذا الدهن الثلاثي والكوليسترول، حتى تتخلص من هذه الخاصية. خلينا نشوف اتصال. الو السلام عليكم. الو السلام عليكم نور. الو تسمعيني نور؟ وعليكم السلام ورحمة الله، تفضلي. الو السلام عليكم. خبير يسمعك نور، تفضلي. ممكن احكي دكتور؟ ماكو صوتك غير واضح. الصوت غير واضح رجاء، الصوت غير واضح. السلام عليكم دكتور. نعم اهلا وسهلا. سلم عليك. تفضلي. دكتور قبل 10 أيام اخذنا علاج من عندك، والحالة كانت يعني مفاصل، هذه المادة اللي بين المفاصل رايحة. تسمعيها انت؟ انا ما اسمعها. تقول اخذت علاج منك يمكن مال المفاصل. نعم. المفاصل المرية كبيرة بالعمر. ليش الصوت مو واضح عندي انا؟ شنو اللي ترديه؟ الو يسمعك الخبير. أنا بس الصوت عندي مو واضح نهائيا. دكتور عيني، اخذنا من عندك علاج شراب كولاجين لمرية كبيرة بالعمر، عندها هذه المادة اللي بين المفاصل ممسوحة اللي هي مادة الهلامية، والعلاج يعني ما خاد فرق للسوفان مال الجسم كامل اللي يصير بين المفاصل. صوت مو واضح نهائيا، مو واضح الصوت. هي عندها يمكن اتصور عندها حالة شفاء، اتصور عندها حالة شفاء التهاب مفاصل او سوفان، لكن الصوت مو واضح عندي نهائيا. دا تقول صايرة زينة، ماخذة علاج وصايرة زينة. احنا السوفان اثبتنا علاجه مضمون 100%. ان شاء الله. شكرا لاتصالك نور. ناخذ اتصال اخر. سجاد. الو السلام عليكم. وعليكم السلام. اهلا وسهلا بك سجاد، الخبير يسمعك. السلام عليكم. نص صوت التلفزيون حتى الخبير يسمعك واضح. تفضل. انا ما عندي صوت نهائيا، ما اسمع ايش. ما تسمع؟ لا. سلم عليك. عليكم السلام ورحمة الله، بس انا ما اسمع ايش. سجاد ارجع عيد اتصالك. الو السلام عليكم سجاد، تفضل الخبير يسمعك. وعليكم السلام. الو سجاد نص صوت التلفزيون. الاتصال غير واضح. شكرا لاتصالك سجاد. ماكو واضح. حاول اتصال مرة أخرى بالخبير حتى يقدر يفهم منك ويجاوبك بصورة سليمة. أرقام هواتفنا موجودة أسفل الشاشة للاتصال والمشاركة. اليوم احنا نتحدث عن ارتفاع ضغط الدم. أكو فرق بين الارتفاع وبين الانخفاض. يقال إنه الانخفاض خطورته أكثر من الارتفاع، هذا صحيح؟ يعني من الحالتين يكون ضغطك متوازن افضل، معتدل، يعني حتى انت لا تكون في هبوط ولا في ارتفاع. للحفظ على سلامتك. لانه اكو علاقه الغده الدرقيه، اكو علاقه الغدد الاخرى اذا كان هبوط واذا كان ارتفاع. اكو اتصال من البصره هالمره. الو السلام عليكم خالد. السلام عليكم. يا هلا بيك، تفضل الخبير يسمعك. انا ما اسمع ايش. شلونك خبير يقول؟ اهلا وسهلا، انا ما اسمع، انت سمعي. خبير عندي ماي ابيض العين. خالد شنو حالتك؟ ماي ابيض العين.
مي ابيض بعينك. نعم. مو يوم نقول له يعني المي الابيض اختصاص جراحي. خليه يشيله، لان هي عملته كل سهل الان. عمليه الابيض الابيض كان سابقا انطينا وصفه احنا مجانيه، فانتجت عن الماء البدائي، الماء الابيض البدائي. اما الماء اللي متكامل نعم. فعليه السحب عن طريق الليزر او العمليات الصغرى هي افضل. اذا خالد الخبير يعتذر منك انه هذه الاشياء الخاصه بالعين خصوصا المي الابيض المتكامل علاجه هو جراحي، لا يوجد هناك علاج بالطب البديل حتى يكون صادق وياك يوجد العلاج يوجد، بالماء البدائي. الماء البدائي اللي نعم. الان يعني بدايه تكوينه، ولكن اذا الماء تكامل داخل العين فالجراحه افضل. نعم. نعم. اذا شكرا لاتصالك خالد، تقدر يعني تراجع الطبيب المختص حول حالتك. شكرا لك. ناخذ اتصال اخر من الديوانيه. الو السلام عليكم. الو. الو السلام عليكم، منو جايه؟ السلام عليكم عمي. الاسم؟ الله يبارك فيك، سيد الخبير الله يوفقك. يا هلا بك، تفضل الخبير يسمعك. انا ما اسمع. لا ما اسمع. السلام عليكم دكتور. يقول السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله. ابو اثير اسمه من الديوانيه. ابو اثير عليكم السلام ورحمه الله. تفضل. انا ما اسمعك عفوا. تفضل. نحب نشكر ونقدم شكر للخبير الدولي. حابين يشكروك دكتور صلاح. شكرا لك. تفضل اشكر. تفضل. راجعت الخبير قبل فتره؟ الو. نعم. شنو اخذت علاج؟ اخذت علاج فشل كلوي والحمد لله، واخذت علاج تفتيت الحصى والحمد لله. الحمد لله بالشفاء. والمعده والحمد لله والشكر. واخذت تقويه الغده البنكرياسيه بالكبد والحمد لله. وانا اشكر الخبير. ما شاء الله. تفتيت الحصى والقولون ماخذ معدك واكثر من سكر وكلهن الحمد لله متماثل للشفاء. الحمد لله. موفق ان شاء الله. هنيئا. الله يوفق الناس. يقول اسال الله ان يوفق الخبير. الله. ونشكر الله ونشكره والله يوفقكم جميعا. شكرا لاتصالك ابو اثير. شكرا لاتصالك. موفق ان شاء الله. الله يهنيك ان شاء الله. الله يسلمكم. الله يسلمكم. مشكورين. اهلا بك. موفق ان شاء الله تعالى في دعاة الله. الحمد لله. اكيد ارقام هواتفنا موجوده اسفل الشاشه للاتصال والمشاركه والاستفسار من الخبير الدولي الاستاذ صلاح الحكامي الحسني. نرجع خبرنا كنا نتحدث قبل الاتصال. عفوا انه ارقامي الخاصه اني اللي هي اسفل الشاشه 0770 970 4888. علما يوجد في واتساب وفايبر. نعم. 0780 32 99 542 كذلك في فايبر واتساب. هذا اللي حاب يستفسر حتى اذا بعد البرنامج. نعم. الواتساب مالتنا 0780 1916 190 هذا واتساب لاي استفسار حتى لو بعد الاتصال بعد البرنامج. ان شاء الله. اي استشاره نحن مستعدين. نعم. ان شاء الله تعالى. ان شاء الله. ناخذ اتصال هاتفي. الو. السلام عليكم. هادي تفضل. اخوي اريد بس اقول لك دكتور عندنا بنيه عمرها 12 سنه وبقيها حد. تفضل. عفوا انا اسمع بس ما افهم شيء. هادي بس ارجع عيد السؤال حتى نفهمه. تفضل. الو. نعم تفضل. نعم. بنيه عمرها 12 سنه. اي ايش بيها؟ بنيه عمرها حب بوجهها. عمرها 12 سنه واكو حب بوجهها. الحب ان شاء الله اي نوع من حب الشباب، التهاب الجلد، التهاب الغدة الدهنية، التهاب ازالة الدهون، علاجه مضمون ومكفول ان شاء الله طبيا. اذا يراجعنا واذا خدمة توصيل موجودة طبعا ان شاء الله. اكيد هو بالديوانية. تقدر هادي بعد البرنامج تتصل على الخبير على نفس رقم التليفون اللي اتصلت عليه الان، والخبير راح يعطيك الوصفة وتوصل لك عن طريق خدمة التوصيل، لانه خدمة التوصيل موجودة داخل المركز الخاص بالخبير. شكرا لاتصالك. نرجع خبير نكمل. عفوا علاج حب الشباب. نعم. للايضاح: التهاب الجلد، التهاب الغدة الدهنية، نعم. التهاب ازالة الدهون، علاجه مكفول ومضمون خلال 10 ايام. خبيرنا، تعتمد الكبريت بالعلاج على اعتبار يقتل الجراثيم اللي ممكن تصير بالبشره؟ المواد اللي بيها خطوره السموم نعم. مندح بس الاعشاب الطبيه والزيوت الطبيعيه فقط. نعم. خلينا ناخذ اتصال. مكفوله طبيا. نعم. الو السلام عليكم. الو. الو. السلام عليكم. منو جايه؟ حمود من حديثه. تفضل. تفضل خبير يسمعك. تفضل. حمود من حديثه. يسمعك. اسمع بس ما افهم شيء. يسلم عليك. عليكم السلام ورحمه الله. والله استاذ عندي مرض سرطان بالمفاصل، شنو علاجها؟
التهاب بالمفاصل؟ يعني سوفان مفاصل. سوفان عندك. إيه، احنا علاج السوفان ان شاء الله ضمناه خلال 3 اشهر الى 6 اشهر مكفول مضمون. عندنا 5 حالات سوفان تم شفاء ان شاء الله. الحلقه الجايه نعرض فيديوهات الشفاء مالتهم ان شاء الله تعالى. عندنا الالتهاب المفاصل المفصلي الدموي ورثه مضمون ومكفول طبيا وعلميا. وعندنا الروماتيزم الفقرات العنقيه والقطنيه مضمونه ومكفوله طبيا علميا بضمان اكاديمي وضمان طبي ان شاء الله تعالى. احنا مسؤولين عن هذا الحكي وعن هذا كمان الراي العام. اهلا بك يا محمد. نعم، شلون نحصل العلاج؟ عندك اي استفسار؟ اذا عندك استفسار اكيد تتصل بعد البرنامج على نفس الارقام اللي موجوده، اكو خدمه واتساب، ارسل رساله خاصه بالحاله المرضيه الخاصه بك والخبير راح يتصل عليك وان شاء الله بالشفاء العاجل. نرجع خبيرنا نكمل مرض الضغط. عفوا للتوضيح، انا دوامي في مركز الطب البديل بغداد جديده بجوار افران الفراشه، شارع الصالونات، ثالث بنايه حمراء، مركز الطب البديل. نعم. كل ايام الاسبوع الا الثلاثاء ويوم الجمعه دوامي يكون في مركز الرازي عماره عماره المنصور ان شاء الله الرازي. بالتوفيق ان شاء الله عماره الماس. نعم. مختبر الرازي. انا وزميلي ابراهيم الجبوري انتجنا هذه، عندنا احنا منتوجات طبيه باشراف خبراء من جامعه بغداد مركز طب الاعشاب. هذا احنا اللي ذكرناه خبيرنا بالحلقات السابقه، انه اكو منتج خاص بوزاره منتج الرائد الصحه، منتج الرائد. هذا منتج رائع باشراف خبراء متخصصين مؤمن، يعني من جانب الايجابي مؤمن علميا. نعم. وباشراف خبراء متخصصين من الرقابه الدوائيه، من السيطره النوعيه، من اختصاص مركز طب الاعشاب. هذا مضمون. عندنا 5 منتجات تضمن السلامه للمريض ان شاء الله تعالى. انا وزملائي الاخوه اللي كان باشرافهم هذا العلاج ان شاء الله تعالى نصل هذه الامانه للمريض. والى كم علاج كم انتاج 5 عندنا الان. هذه 5 اللي امامنا. 5 واحد حارق للدهون 5 ايتمات. نعم عندنا. بعدين هذا جرب على عدد كبير من المرضى، جرب على عدد كبير من المرضى بالنسبه لامراض القولون، لامراض التنحيف، لامراض السكر، لعده امراض. جربت هاي المواد علميا وجربت ماديا للناس وشافوا نتائج ان شاء الله. نتائج لالتهاب الحصى ايضا. نعم. اكو علاج. نعم تفتيت الحصى. نعم. كانت يعني نتائج جيده جدا. وهذا العلاج دا شوفه دكتور خاص بتنظيم السكر. نعم. هذا يفعل غده البنكرياس، هذا يعني ينشط غده البنكرياس ويفعلها ان شاء الله تعالى ويستفاد من نائب السكر. هواي يستفاد من عنده. احنا عندنا عده علاجات بس هذا العلاج الاخير ان شاء الله تعالى كان باشراف خبراء مختصين بهذا المجال وانتج ناتج ايجابي ان شاء الله تعالى. اكو معلومه مهمه جدا خبرنا. اليوم اكو بوزاره شركه الرائد عندها نعم. هذه المنتجات. نعم. احنا اليوم بدنا نعرض هذه المنتجات على اعتبار انه انت شريك معاهم. نعم. ولكن المواطن البسيط اللي يريد ياخذ اعشاب ما يعرف اكو منتج لوزاره الصحه اسمه الرائد. لا الا عن طريق مثلا الخبير او عن طريق اصدقائه. اخذ الاجابه منك بعد ما اخذ هذا الاتصال. الو السلام عليكم. الو السلام عليكم عادل. عليكم السلام يا هلا. يا هلا بيك. الخبير يسمعك. قول. تفضل. ايوه والله انا بالبدايه حبيت اخابركم واشكركم مباشره واشكر الخبير والله العظيم على هذا المنتج. شكرا لله سبحانه وتعالى. تفضل. شكرا لك. تفضل. شنو انت متعالج من الخبير؟ اخذت علاج؟ والله اي اخذت انا علبتين، العلبه الاولى تستخدم ثلث ساعه والعلبه الثانيه تستخدم لمده ساعه للتجاعيد وانا بارك الوجه. امانه الله ورسوله شفت شيء راقي وشيء حلو مجرب. يعني انا بصراحه صراحه. شنو اخذت علاج؟ كريم وجه؟ نعم. اي يعني حتى مصاري هواي خلي مجرد 5 ايام وشفت هواي نتائج عليه، فرق هواي شفت. ربي يوفقك. موفق ان شاء الله. امانه الله احكيها بامانه، احكيها امانه الله امانه احكيها، يعني مو يعني تملك. هذا هو الهدف او الغايه. يعني اليوم احنا عادل من نعرض منتجات للشركه او للخبير او هذا الوجود لهذا البرنامج هو حتى نقول ان اكو مصداقيه باعطاء العلاج واكو امانه وضمان لعلاج الامراض. لذلك انت اليوم خابرت واكو فيديوهات للشفاء وهذه كلها مواثيق توثق عمل الخبير الدولي الاستاذ صلاح. شكرا لاتصالك ولتواصلك. شكرا لك. خبيرنا نفرح من نسمع اكو فيديوهات او اكو اتصالات حالات شفاء. هذا الاخ يعني اتصور يعني هو ماخذ كريم ماخذ كثير من البيجات. هاي اللي البيجات كثير ماخذ من عندها.
علما الصفحه الرسميه مالتي مركز الطب البديل جي ار، يقدر اي انسان يطلع عليها. الصفحه الرسميه اللي هي خاصه بي مركز الطب البديل جي ار، يشوف فيديوهات الشفاء بها. هذا الرجل خابرني، اتصل بي قال لي انا دكتور اخذت عده علاجات من عده بيجات، يعني الحكي شكل الفعاليه شكل. قلت له لا انا اضمن لك ان شاء الله، انا مشتغل كريمين للخطوط تحت العين وكريم يسمونه اوفر اول على البشره، يعني تيده مجدد وجنات، نمش، كلف، بياض، تجاعيد، حب شباب، دهون. قال لي دكتور يعني هاي اصطلح هذا. قلت له مثل ما اقول لك الخلطه العجيبه. اي انطيته الكريمات بخدمه توصيل. نعم. فخابرني بعد 4 ايام قال لي انا اريد اشكرك دكتور. قلت له شنو؟ قال لي والله الكريم 4 ايام شفت ناتج مو طبيعي بوجهي. قلت له ان شاء الله تعالى تتصل علي يوم الثلاثاء حتى يسمعك الراي العام للمشاهدين. نعم ان شاء الله تعالى. ان شاء الله. احنا صنعنا كريمات عدد كبير، الصدفيه ضمناها وكفلناها طبيا وعلميا بها الشفاء. كريم حب الشباب، كريم الاكزيما، كريم التشقق، كريم البواسير، كريم الناسور، كريم الفطر، كريم الامراض الجلديه الاخرى بشكل عام. عندنا منتجات للشعر رهيبه جدا، يعني جدا جيده. نعم اكيد هذه الامور كلها راح نعرج عليها كلها بالحلقات المقبله. باشرافي هذه كانت ومن افضل النباتات والزيوت الطبيه طبيعيه. ان شاء الله. خلينا نرجع للضغط حتى نعم. الناس تستفاد من عندنا ومن كلامنا. الضغط يحتاج الى عنايه يوميه للانسان، ان يباوع اكله وغذائه، وبالذات اللي يعبر ال40 سنه يكون يدار نفسه، يكون ما يكون يعني همه هو علف البطن. نعم. لانه الناتج غير ناتج يكون. زين خبرنا اكو بعض الشباب يعني العمر العشرينات الثلاثينات يصير عنده ارتفاع ضغط بس ما يحس بهذا الارتفاع. مو مره ان يكون من امراض اخرى. مثلا عندنا الارتفاع الفقرات ايضا لا، ارتفاع الضغط الشرياني. نعم. انسداد شريان الكلى، هذا ارتفاع ضغط الدم الشرياني يسمونه. هذا يكون الى قسطره، او احنا عندنا مواد فتحت السدد لكل انواع الشرايين، وعندنا عده فيديوهات تشهد بذلك. فتحنا جميع انواع الشرايين اللي يحتاج الى تبديل بعمليه جراحيه. باطأنا العمليه الجراحيه، اجلناها العمليه الجراحيه وانطيناه العلاج. الان اكتسب الشفاء التام بفتح الشرايين. عندنا الناصريه، عندنا جبله، عندنا كربلاء، عندنا بغداد، اكثر من 10 15 شخص هذا كانوا يحتاجون الى تبديل شرايين. هذه القضيه تحتاج الى التزام. التزام طبعا، يحتاج اكثر من 6 اسابيع نعم. علاج مع الملاحظات الطبيه اللي ننصح بها نوجهها الى ان شاء الله نعم. تعالى. العلاج الكيميائي احنا ناخذه مثلا اذا كبسولتين، مثلا اذا ناخذه ب9 الصبح ناخذه ب9 بالليل. العلاج الخاص بالاعشاب ايضا لازم يكون بنفس الوقت. يحتاج التزام. نعم يحتاج التزام حتى تتكامل عند الدوره الطبيه. نعم. لانه الطب التقليدي والطب الاعشاب هو طب تكميلي له. تكميلي نعم. فعليه انه يكون اكو التزام حتى تتكامل عند الدوره الطبيه. نعم. لانه يصير احياء، مثلا نسوي له صوره للدم CBC. نعم. نشوف الBCV، الوايت بي سي، RBCS، هنا بصوره الدم راح نعرف هذا. واذا عندنا قضيه بالمعده والامعاء نسوي له ستول خروج عام حتى نشوف شنو عنده. واذا احتاجينا للدهون او نشوف الكوليسترول الدهون الباقيه نشوف له ليبيد حتى نعرف انه الضار والنافع LDL، ونشوف باقي الدهون ان شاء الله تعالى. هنا المريض يامن من باب الصحه والسلامه. نعم. لانه خضع الى فحوصات مختبريه علميه، وخضع الى ناس تسال عن صحته وسلامته حتى توجه للطريق الصحيح ان شاء الله. خبرنا اكو بعض المواطنين او المرضى اللي مصابين بضغط الدم، خصوصا مع بدايه معرفته انه هو عنده ضغط مزمن، يتناول العلاج الخاص بالضغط ولكن اكله كله دهن وملح. لا هو لا ابالي، وهي لا اباليه تودي للمقبره. يعني احنا قلت لك يعني قبل بدايه الحلقه. نعم. قلت لك 3/4 المقابر هي سببها الضغط والجلطه. نعم. يعني انفجار بالدماغ، ضغط جلطه، ضغط جلطه. فهذه الغفله اسمها. الضغط يعتبر قنبله موقوته، لا تعرف اي ساعه جلطك. فعليه انت تكون مراجعه باستمرار، فحوصات، اجراء تحاليل حتى تامن نفسك بالسلامه. نعم. ان شاء الله. خلينا ناخذ هذا الاتصال. الو السلام عليكم. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. تفضل. اخوي انا عندي بروستات. تفضل. عفوا. ابو منو؟ ابو علاء. ابو علاء اهلا وسهلا. تفضل. السلام عليكم دكتور. اهلا وسهلا. عليكم السلام ورحمه الله. السلام عليك. دكتور انا خذيت وجبه من عده مال بروستات. يريد يشكرك. اخذت البروستات. احنا كان عندنا مضمون. نعم تفضل. اخذت وجبه بروستات لعمي. بروستات نعم. نعم. العلاج. لعمي الخبير ذاكرته قويه يتذكر. نعم نعم تفضل. وهسه عندي ولد هم يجاني هم عمه. نعم. نفس العلاج مال البروستات السابقه ذاك القديم اعطيته اياه. نعم. لكن بجوه واحده ان شاء الله تحسن والحمد لله، داره عادي، لا صنده بعد، لا هذه علاجه مضبوط. انا ما افهم شيء يقول. نفس العلاج البروستات. انا ما افهم شيء يقول.
نعم. نعم نعم. والله. يقول انا صرت زين من اخذت علاج البروستات، بس نعم. احتاج وجبه ثانيه. ان شاء الله تعالى اذا تسمعني. عفوا. اي والله. يسمعك. انا احييك، اهلا وسهلا بك، يا مرحبا، واسال الله ان يعافيك ويعافي كل مريض ان شاء الله تعالى. نحن ضمننا علاج البروستات، علاج التهاب الكلى المجاري، علاج حصى الكلى، كان مضمون مكفول طبيا ان شاء الله تعالى، لانه يعمل باشرافي وانا كاختصاص في الاعشاب الطبيه. مشكور دكتور، شكرا جزيلا، الله يحفظك ويديمك ان شاء الله. شكرا لاتصالك، شكراً يا رب لاتصالك. أهلاً بك بالشفاء يا العاجل، اكيد هذا هو. اهلا بك يا مرحبا. الله يحفظكم ان شاء الله، رحمه الله والديكم. شكرا لك. طبعا خبيرنا يفرح من يسمع هذه الاتصالات أكيد الخاصه أكيد. بفيديوهات الشفاء او حالات اتصال. تبارك جهود الخبير بوجود علاجات خاصه بالامراض اللي يعاني منها المراجعين، خصوصا اللي يراجعون مركز خلاصه الطبيعه او مركز الطب البديل في بغداد الجديده، شارع الصالونات قرب افران الفراشه، الخاص بالخبير الدولي الاستاذ صلاح الحكام الحسني. خبيرنا يعني اليوم هناك إثبات للوجود بعملية علاج بالطب البديل أو طب الأعشاب. احنا سوينا برنامج منهجي. نعم. كل مريض يجي نصور له فيديو قبل الشفاء وتقارير وتحاليله، وبعد الشفاء نصور له فيديو ثاني حتى نعم. تكون شهادة اعتراف موثقة. خلينا ناخذ اتصال. سعد، الو، السلام عليكم سعد. الو. وعليكم السلام، تفضل. انا اشكي من عندي تكون ادرار مستمر. الخبير يسمعك، تفضل. حاب تشكره؟ نعم، لا عندي ادرار مستمر بالبول تكون. عندك ادرار؟ نعم. مستمر بالادرار بالبول. ايش قد عمرك؟ وعندي احتباس، حملات بالبوليس، احتباس. تمام. شنو عنده؟ ايش قد عمرك؟ عمري 30 سنه. شكرا لاتصالك. نعم. شكرا لاتصالك، راح تسمع الجواب من الخبير. شنو عنده؟ اخذ اتصال اخر، لحظه خبرنا. الو، السلام عليكم. عليكم. الو محمد، تفضل. شلونكم؟ محمد بن ميسان، تفضل. الو. السلام عليكم. محمد اهلا وسهلا بك، تفضل. شنو مشكلتك؟ من شنو تعاني؟ فستيفال رحمة الوالدين. الخبير يسمعك، قول شنو مشكلتك؟ انا ما اسمع ما شيء. تسمعه؟ لا اسمع بس ما افهم شيء. نعم. وقاع بالجسم، وقاع بالجسم. العفو. بقاع بالجسم شو اسمه عنده. الاخوه؟ شو اسمه محمد بن ميسان. محمد. ممكن تتصل بي بعد البرنامج، حتى لان ما كل الاخوه اللي اتصلوا بي وما سمعتهم اني، عليه ان يتصلون علي بعد البرنامج او يدزوا لي رساله على ارقامي وانا اتصل بكم ان شاء الله تعالى، لانه لعدم وضوح الصوت انا مستعد اتصل باي انسان اتصل بي، حتى لو رساله تنبيهيه لي انه انا اتصل به ان شاء الله تعالى. نعم. اذا لكل الاخوه اللي اتصلوا بي. نعم. اذا سعد من حديثه عنده ادرار. نعم. ويقول شلون ممكن اني اكو علاج اقدر اجي للخبير او عن طريقه توصيل، هو من حديثه. عفوا اخ سعد، اسمعني من هو راح قطع اتصال. اسمعني نعم. من التلفزيون. نعم. الادرار، كثره الادرار، اما ان يكون تضخم البروستات او اكو رمال او اكو رخاوه بعضله عصب المثانه، فثلاث حالات، ثلاثه العلاج موجود ان شاء الله تعالى. ثلاثه يعالج ان شاء الله تعالى، بس تفرق واحد عن الثاني العلاجات مالتها. والتوصيل موجود بحديثه. اتصل بي بعد البرنامج، عندنا خدمه توصيل ان شاء الله، وعندنا ان شاء الله بالمركز تمر لنا. اهلا وسهلا بك، وبعد البرنامج اتصل بي حتى انا اوضح لك الامر اكثر ان شاء الله تعالى. خلي انا اوجه لمشاهدينا الكرام، يعني كل اللي اتصلوا وما قدروا انه يحجون ويا الخبير، اتصلوا على نفس الارقام بعد البرنامج او اتركوا رساله واتساب بالحاله اللي تعانون من عندها، والخبير راح يتصل بكم وان شاء الله بالشفاء العاجل. دائما احنا نذكر ونقول انه مركز او مركز الطب البديل للاستاذ صلاح الحكام الحسني الخبير الدولي موجود في بغداد الجديده قرب افران الفراشه شارع الصالونات. اوقات الدوام هي يوميا للساعه 10 الى الساعه 6 وللساعه 7 مساء حسب اللود اللي موجود عند الخبير. عدا يوم الجمعه موجود في مركز الرازي بمنطقه المنصور. طبعا عمارة الماس. نعم. عمارة الماس. مركز الرازي عمارة الماس في المنصور. يوم نعم. الجمعة إن شاء الله. نرجع نكمل. احنا كنا نتكلم عن الضغط وارتفاعه وكيفية علاجه. نعم. هل الفقرات العنقية لها علاقة أيضا أنه يشك المواطن؟ ترفع الضغط درجتين مو أكثر. تسوي طنين بالأذن. نعم. الضغط أحيانا يرتفع اضطراب نفسي
او الدهون. يعني ممكن اغلبها هي مشاكل نفسيه اي نعم. تسبب ارتفاع الضغط. النفسية تسبب، والدهون الثلاثية تسبب والدهون. ارتفاع الضغط. نعم. هبوط الضغط حالة خلل معدي، مم. اما ارتفاع الضغط حالة مرضية. حاله مرضيه. هبوط الضغط خلل معدي، تعالج الخلل هذا المعدي يروح هبوط الضغط. اما ارتفاع الضغط حالة مرضية، فعلى المريض بمرض الضغط ان يتابع، لا يترك نفسه حتى شهر او شهرين، يعني هو يكون على تحت منظومة المختبر والتحاليل والعلاج حتى لا يغدر، لانه الضغط قلت لك قنبلة موقوتة. نعم. الغرب يسمي الضغط قنبلة. المسائل العلمية، الجامعات، كل الاستافات العلمية تقول على الضغط انه قنبلة موقوتة، لانه الضغط يفاجئ صح. بالإنسان. احنا ذكرنا معلومه يمكن المواطن يتفاجئ من عندها في الحلقات السابقه، ذكرنا انه الليمون يرفع في حال الضغط. ارتفاع ضغط الدم، انت اذا شربت قلاص الليمون ينزل ضغطك درجه، بس لكن بعد يرفع. ربع ساعه او نصف ساعه يمكن يرفع 3 درجات او نعم 4. نعم نعم. وهذه انت ذكرت انه كل واحد عنده ارتفاع بالضغط، في حاله ارتفاعه يقيس الضغط ويشرب الليمون ويرجع يقيس ورا ربع ساعه حتى تثبت هذه المعادله. هي لازم يكون الليمون يكون محلى حلو. محلى. الحلاة تنزل الضغط. اما الحموضه لانه كون البيئه املاح، نسبه املاح عن الحموضه. نعم. فهو هذا السبب، الحموضه تنزل الضغط، ولكن الاملاح اللي مشتركه مع الليمون، حامض زين الليمون ترفع اذا الضغط. شربه بارد وبشكر كانه شربت عادي. تمام تمام. ينزل خافض الضغط. الضغط بعده علاجات. هذا نعم. بهالشكل بعده علاجات. خلينا ناخذ اتصال. الو السلام عليكم. الو السلام عليكم، من وياي؟ الو السلام عليكم محمد. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. السلام ورحمه تفضل. الله. شلونكم؟ كيف صحتكم؟ اهلا وسهلا وعليكم الخبير. السلام ورحمة الله. اذا ما يسمعك انا اوصل له. الو الو تفضل، شنو مشكلتك او ماخذ علاج من الخبير؟ دكتور صلاح الحكامي. تفضل. طبعا استاذ صلاح يسمعك. تفضل. عفوا انا ما يعني مو واضح عندي اتصال، ممكن اسمعك بعد البرنامج هم تتصل بي، انا اكون متهيئ ان شاء الله الاجابه لك. تفضل. تفضل محمد. دكتور. نعم. اني قبل لا اجيك. نعم. نعم تفضل. قبل كانت عندي غده. غده كانت. اي عندك غده؟ نعم. اي راجعت بيها دكتور. نعم. بشارع فلسطين. نعم. هذا الدكتور قال لي يعني لازم نشيلها. نعم. في المجال. نعم. فالمهم يعني خبلون من واحد لواحد، واحد قال لازم اشيله. المهم فاخر شيء اضطريت اروح تركيا اتعالج. نعم. اي رحت تركيا هناك، يعني قالوا ما يحتاج انت تشيل الغده مالتك، فتبقى على العلاج. المهم من رجعت قمت اضعف، يعني ثايروكسين يصعد. المهم التحليلات مالتي كلها كانت مخربطه. فعندي عمي كان عنده سوفان، رجله ما يقدر يثنيها. فورا فتره شفته قال انا هسه زين والحمد لله. شلون؟ قال راجع الدكتور صلاح الحكامي اللي هو بغداد جديده. نعم. تقدر تنطينا رقمه؟ اخذت رقمه، خابرته، رحت له، فانطاني هذا العلاج اللي هو اعشاب، انا ما اعرف يعني شنو. نعم. افوره وهاي. المهم فمن اخذته الحمد لله والشكر، هسه يعني امانه الله ورسوله. كررت العلاج لو اخذت وجبه واحده؟ شلون؟ كررت للعلاج؟ لا هسه لحد الان انا يعني استخدمت تقريبا 3/4 يعني 3/4 الكورس او 80%. نعم. بس هسه رجعت يعني حتى الوزن مالته يرجع طبيعي. نتمنى لك الشفاء. اي من حللت رحم الله والديه شوي، من حللت دزيت نسخه من التحليل للدكتور يعني يقدر يشوف. طبعا اكيد قبل وبعد. شكرا لاتصالك، شكرا لك، راح نناقش هذه الحاله. شكرا لك. نعم. اذا انا ما سمعتك بوضوح هسه خبير بس اخذ عباس نرجع له. الو السلام عليكم عباس. عليكم السلام ورحمه الله. شلون الصحه عباس؟ تفضل خبير يسمعك. تمام الحمد لله. ممكن احكي الدكتور؟ تفضل تفضل. تفضل. نعم تفضل. انا يبي ثعلب براسي. شنو حالتك؟ تفضل. دا ثعلب.
اخ عباس داء عفوا، الثعلب. داء الثعلب مضمون، هذا مكفول يعني. اعتبر الثعلبه مالتك يعني خلال 15 يوم ان شاء الله كله رجع لك ان شاء الله تعالى. رحم الله والديك. باذن الله شكراً تعالى. إليك بس وشكراً اريد لاتصالك. رساله يعني كل الاخوان اللي ما توفقت باستماعي لاتصالهم، عليه انه يتصلون بي او رساله على الواتساب ويترك رقمه وانا اتصل به ان شاء الله بعد البرنامج. كل الاخوه اللي متوفق باتصالهم ان شاء الله تعالى. خبيرنا محمد، الاتصال قبل عباس اللي يتحدث عن داء الثعلبة، يقول أنا عندي غدة نعم. وراجعت طبيب شارع فلسطين قال لي لازم تشيلها بعملية. يقول أنا خفت من العملية. يقول بعدين رحت تركيا وما ما قدرت أسوي العملية. يقول رجعت فعن طريق صديق إلي قال لي أنا صار عندي سوفان ورحت لصلاح الحكامي وتعالجت من السوفان، ليش ما تروح له؟ فهو جاي عليك ولحد الان هو 3/4 العلاج ماخذه، هو محمد من بغداد. نعم نعم. ويقول لحد الان انا سويت تحليل والوضعيه الحمد لله بخير، فهو حاب يشكرك. نعم هسه انا ذكرت هذا الشخص، هذا الشخص عنده مطبعه بشارع المتنبي. نعم. قال لي عمي طاب من السوفان، جاء قبل 3 اشهر صح. والان تعافى، وانا عندي غده درقيه فاريد اسافر تركيا او سافرت الى تركيا. نعم. فانطيت علاج وضمنت العلاج، فعلاج الغده الدرقيه عندنا السامه والهوائيه مضمون ان شاء الله تعالى. الحمد لله. ومكفول هم. نعم. احنا حتى قبل البرنامج كان عندنا شخص ابو علي ايضا كان عنده الغده وياخذ الحبوب، كنت اتصلت به. كان عنده زياده بالافراز، وايضا نصحناه انه ياخذ علاج هذه الغده، والعلاج مكفول ومضمون حتى نعم. يعرفون نعم. المشاهدين. نعم. وحالات الشفاء احنا ذكرناها باكثر من حلقه. نعم. الغده اذا كانت ايودين عالي بها او ناقص بها ايودين، احنا ان شاء الله تعالى اثنين هيك تسوي الشفاء التام وبكفاله وضمان ان شاء الله تعالى. الحمد لله. بدون اجراء عمليات. لا بدون دخل جراح. نعم. عندنا فيديوهات كثيره. الان الاخوان يعرضون لنا فيديوهات الشفاء من الغدد او الصدفيه، البروستات، القولون، القرحه، الشعب التنفسيه. هسه بما انت ذكرت الفيديوهات، خل نروح انا وياكم المشاهدين الكرام نشوف بعض حالات الشفاء للخبير الدولي الاستاذ صلاح الحكام الحسني ونرجع. السلام عليكم حجي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنت عانيت من مرض القولون والمعدة صح؟ صح. شنو اللي لمسته من علاج الدكتور صلاح الحكام؟ يعني حسيت الشفاء، يعني بديت يوم بعد يوم تشافى، مدة شقد شافيت؟ سولف للناس خل تستفاد من العلاج أنت اللي استخدمته وكان ناجح وياك. وصل رسالتك للعالم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وبحق محمد وآل محمد. نشكر الله سبحانه وتعالى، ونشكر أهل البيت، ونشكر الدكتور صلاح حكام على العلاج اللي زائلنا. ويوم عن يوم، أول يوم يومين 3 لعبة 4 5 6 حتى 8 10 جيد جدا. الله شافانا شفاء تام. ونحمد الله ونشكره ونشكر الدكتور صلاح. وعلى مود الناس هاي اللي بها الأمراض المزمنة، مرض مشيت يتجهوا للدكتور صلاح. رجال علاجه بضمان ويعطيك ضمان 100% بالعلاج، والله يشافيكم جميع ان شاء الله. ونشكر الدكتور صلاح بهذا اليوم، يمكن ندعي له ان شاء الله. وانا رجال من اهل البصره ودزاي العلاج بدال المامور، وانا رجال وصل وكيت العلاج والحمد لله شكر رب العالمين. يعني انت شافيت على ايد الدكتور ان شاء الله؟ الحمد لله شكر رب العالمين. نشكر الله سبحانه وتعالى ونشكر الدكتور صلاح. زين، الدكتور محتاج دعائكم، يريد دعاء من عندك. ان شاء الله ندعي له بصلاه الليل، ندعي له بصلاه الغفر، ندعي له بقراءه القران، ندعي له بالزياره من نزور في كل اوقات، ندعي له ان شاء الله. الله يوفق اكثر من هذا ان شاء الله، يحفظ عائلته ويحفظه لهم ويحفظ العراق ويحفظ كل العالم. الرجال لا مقصره. الله يحفظك حجي، مشكور رحم الله والديك. انت من محافظه البصره صح؟ من محافظه البصره نعم. وصل لك العلاج عن طريق المندوب؟ وصل لي نعم عن طريق المندوب. نعم مشكور حجي، رحم الله والديك. رحم الله والديكم جميعا ان شاء الله. من المواطن حميد جابر من أهالي الديوانية. راجعت الدكتور صلاح الحكام على زوجتي بإصابتها بالفشل الكلوي ولدي حصو بالكلى، وحصلت على علاج من الدكتور موفق، نسأل من الله يوفقه والحمد لله والشكر. تم الشفاء لزوجتي ولا تفتيت الحصى، ونحمد الله ونشكره على هذا الدكتور، وارسل لي اكثر من وجبه مجانيه، ونسال من الله يبارك فيه ويستر عليه ويخليه ذخر للناس الفقراء، وشكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. انا مواطن من محافظه بابل.
قرية النخيل الغربية. أبو فاضل، أصبت برداءة الصوت وارتفاع ضغط الدم. راجعت كثير من الأطباء ولم أحصل على أي نتيجة، والحمد لله الذي عرفني بالدكتور الخبير صلاح الحسيني الحشامي في بغداد الجديدة، وتشافيت على وصفته، والشفاء من الله، وأرجو من الله التوفيق للدكتور صلاح الحشامي. اهلا بكم من جديد مشاهدينا الكرام، نكمل اتصالاتنا. ناخذ ابو سيف من واسط. الو السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. يا هلا بيك ابو سيف، تفضل. الله يسلمكم. بكن حبيت اشكر الدكتور والله. تفضل الخبير يسمعك. الدكتور قبل 15 يوم هيك 10 ايام جينا على متخالون اي وغده درقيه نعم. ومفاصل. نعم. النتيجه تقريبا عبرت ال 80، يعني تقريبا صار 15 يوم، وانا اشكره رحم الله والديه. رحم الله والديك. انت اتصلت. دليل علي لانه ما جاء، ترى ما اسمعكم انا برا بالبصره. ان شاء الله يا ربي يحفظكم وان شاء الله بالشفاء. اي والله رحم الله والديك، ترى انا بالبصره ما قدام التلفزيون وما اسمعكم ايش تقولون يعني. شكرا لاتصالك، شكرا لك ابو سيف. ورحم الله والديك سلميني عليه هواي هواي. عفوا ابو سيف من واسط جايك. خلينا ناخذ ابو مهند ونكمل قضيه ابو سيف. الو السلام عليكم ابو مهند. نعم وعليكم السلام ورحمة الله. اهلا وسهلا بك، تفضل. الله يحفظك إن شاء الله. تفضل الخبير. الله يخليك. أنا عندي سوفان بالركبة مالتي يضرب على الكتفين، يعني من الجانبين، بالليل ما أقدر أنام من هذا، يعني هذا مو طبيعي. شنو عندك؟ وركبتي يعني سوفان بالركبة يعني. ضياء بس ساعدني، شنو عنده المريض؟ لا هو أنا عندي سوفان بالرقبة يعني. سوفان رقبة، نعم. اي هو يضرب على الكتفين، يعني الالم مال كتفه بالليل ما اقدر انام من عنده، يعني على اي جهه ما اقدر انام. ما تقدر تنام؟ اي ما مسوي رنين اشعه هذا الموضوع؟ اي اخذت لي سوفان عندك في الفقرات العنقيه. خبيرنا عنده سوفان بالرقبه. عندنا بعد اتصال. شكرا لاتصالك، انتظر الجواب من الخبير. ناخذ اتصال اخر. الو ابو امير، تفضل. السلام عليكم. يا هلا بيك، تفضل. والله ولو زحمه عليك، انا بس اشكر دكتور صلاح الحكامي من الديوانيه. على شنو تشكره؟ اخذت منه علاج؟ اي والله، وانسان يعني انسان وكلامه الصحيح. والله هذا انا من الله من عنده شويه تحسنت وش اسمه من الله من الله اول مره. الحمد لله، هذا فضل الله سبحانه وتعالى. الحمد لله، شكرا لله. لان الله مطيه هذا الرجال، هذا سبحانه عز وجل مطيه. هل من الله تعالى هالحكمه هاي للناس ودي شافيه هو. ان شاء الله ان شاء الله، هذا فضل من الله سبحانه وتعالى. وانا اشكر منك وبلغي لي سلام. شكرا لاتصالك. ناخذ علي حسن. الو السلام عليكم. الو السلام عليكم علي. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، تفضل. عليكم السلام ورحمة الله. تفضل علي. الله يبارك. عندي الحجية انزلاق عندها بظهرها. ايش عندها بظهرها؟ انزلاق والفقرات كليتها. فقرات. أيوة. نسوي لها رنين اشعة؟ عندها رنين. قد عمرها؟ 63 سنة. 60 سنة. انتظر جوابي ان شاء الله، الخبير راح يجاوبك. انتظر اتصال من الخبير. ناخذ اتصال اخر. الو السلام عليكم ماجد. السلام عليكم. يا هلا بيك، تفضل. شنو مشكلتك ماجد؟ مشكلتي عندي رمل بكليات. عليكم السلام ورحمة الله. اهلا وسهلا بيك، تفضل. عندي رمل بكلياتي. رمل بالكلى. عندي رمل عندي بكلياتي وصار لي 13 سنة. عندك ضغط، عندك سكر. شكرا لاتصالك. ناخذ اتصال اخر حتى نجاوب مجموعة الاتصالات. الو السلام عليكم. محبوبة من ديالى. السلام عليكم محبوبة.
هلا حبيبي شلونك؟ يا هلا بيك، تفضلي. لا من بعقوبة محمد. اهلا وسهلا بيك، تفضلي. من دول الاساتذه، ممكن احكي دكتور؟ تفضلي الخبير انا اوصل له يسمع. ان شاء الله، تفضلي تفضلي. تفضلي. دكتور. تقول السلام عليكم دكتور. عليكم السلام ورحمه الله، تفضلي. شلونك؟ شلون صحتك؟ قبل فتره اخذت علاج مال تخفيف وزن. شنو مشكلتك او شنو ماخذه علاج؟ تخفيف وزن، اخذت علاج من عندكم مال تخفيف وزن. ان شاء الله ان شاء الله. اي كان وزني 82 للأم. ان شاء الله راح تسمعين الجواب. ناخذ اتصال. الو. لا نزلت علاج كنا نشتغل يمي. اتصلي بعد البرنامج على رقم الخبير، على نفس الرقم بعد البرنامج حتى تقدرين تحكي ويا الخبير بشكل مباشر او رساله على الواتساب. ناخذ اتصال ابو ابراهيم. الو. السلام عليكم. وعليكم السلام ابراهيم. عليكم السلام ورحمه الله. يا هلا بيك، تفضل. عندي بنتي بيها سكر. سكر؟ ايه. نعم، ايش قد عمرها؟ عمرها هسه صار 16 سنه. 16 سنه. صار اثر صدمه او شنو؟ لو هو يعني من الولاده؟ لا من عمرها صار من ثالث ابتدائي وصار عندها السكر. نعم، ان شاء الله تسمع الجواب، ابقى ويانا. خلينا نجاوب واحد واحد. شكرا لاتصالك، ابقى وياي حتى تعرف الاجابه من الخبير. اول اتصال ابو سيف ماخذ علاج الغده. الان هو 15 يوم مستمر على العلاج. ودا يشوف فرق كلش كبير. ان شاء الله خليه يستمر على العلاج ان شاء الله تعالى، وان شاء الله نكتب سلام ان شاء الله. ان شاء الله. ابو شهد سوفان بالرقبه عنده، اكو علاج للسوفان بالرقبه؟ ان شاء الله مضمون ان شاء الله تعالى. يراجعنا او يدز له رساله على الواتساب او على ارقامي، رساله مفصله ورقم تليفونه، يريد خدمه توصيل، يريد يراجعنا، احنا برسل الخدمه ان شاء الله. علاج مكفول ومضمون ان شاء الله للسوفان او المفاصل او الامراض الاخرى. كل الاخوه اللي اتصلوا بي وتوفقت باستماع لهم، كل الاخوه اللي اتصلوا وما توفقت بالاستماع لهم يتركوا لي رساله على الواتساب مالتي على ارقامي، وانا اجاوبهم ان شاء الله تعالى واتصل بهم بعد البرنامج. خلي اخذ اخر اتصال. الو السلام عليكم، من اربيل محمد. يا هلا بك محمد، تفضل. السلام عليكم. شوي نصلنا صوت التلفزيون حتى اسمعك. راح اطفي التلفزيون. راح اطفي. شنو عنده محمد؟ الست هذه عمري 60 سنه. عمره 60؟ عمري 60 سنه. نعم. من شنو تعاني؟ سكر. سكر؟ اي. تريد العلاج؟ ان شاء الله تسمع الجواب من الخبير. ارجع لك خبيرنا. ابو شهد سوفان بالرقبه، واحنا ذكرنا السوفان علاجه موجود. نعم. السكر احنا عندنا هذا منتج الرائد للسكر. نعم. ممتاز جدا. منتج الرائد للسكر ممتاز جدا باشراف الرقابه الدوائيه وخبراء من جامعه بغداد وباشرافي. هذا كان منتج رائع جدا للسكر، ينشط خلايا البنكرياس ويساعد على افراز ماده الاولين، فينزل السكر ويتعالج ان شاء الله تعالى. على كافه المتصلين الاخوه اللي اتصلوا وما توفقت استماعهم نعم. فعليهم ان يتصلون بي على الواتساب بعد البرنامج او يتركوا لي رساله وانا اجاوبهم ان شاء الله تعالى. علي حسن اتصل بينا، عنده فقرات. نعم. والحجيه عمرها 60 سنه اللي عندها فقرات. نعم. اكو علاج ومسوى ان شاء الله مكفول ان شاء الله علاج الفقرات ومضمون ان شاء الله بس تعالى. شوي خلينا انوه شغله لعلي حسن. علي حسن بعد البرنامج هذا رقم الواتساب موجود اسفل الشاشه، تاخذ الرقم وتدز الرنين للخبير، والخبير راح يرجع يخابرك وان شاء الله تلقى العلاج، وان شاء الله ايضا خدمه توصيل موجوده. نرجع الى ماجد من ميسان، رمل بالكلى، اكو علاج ان شاء الله تنظيف الكليتين، حصول رمل الجراحات بشكل عام مضمون ومكفول ان شاء الله تعالى. زين. عندنا خابرتنا من بعقوبه محبوبه او محجوبه عندها وزن زايد، اكو علاج للتنحيف؟ عندنا علاج مكفول يعني بنفس دياله اللي هي خابره عنايه الابنيه. نعم. عندنا الاخت ميعاد ابراهيم اللي هي دوام صحه دياله، نزلت 13 كيلو خلال فتره 6 اسابيع. نعم. عندنا ابراهيم سكر، عندها سكر ان شاء الله تعالى نوفق ان شاء الله بعلاج سكر. هذا عندنا منتج الرائد جيد للسكر ان شاء الله. ان شاء الله تعالى. ان شاء الله. شكرا لك خبيرنا، شكرا لتواصلك. اريد اقدم تحيه الى اخي وزميلي وحبيبي حسن قاسم الشيخ في السويد ولارحامه واخوانه واخواته، وتحيه للدكتور حسن علي صقور، تحيه للدكتور يوسف بن الحلاق ان شاء الله، تحيه الى اهلي وناسي في قلعه السكر ان شاء الله. شكرا لك خبيرنا اليوم،
وايضا انوه لمشاهدينا الكرام انه اللي ما قدر يحصل الخبير او عنده استفسار يتصل على نفس الارقام بعد البرنامج او يترك رساله عن طريق خدمه الواتساب، والخبير راح يرجع يخابره. شكرا لتواصلكم، وان شاء الله نلتقيكم بحلقه اخرى من برنامج خلاصه الطبيعه. السلام عليكم.